الصيف دمر العالم كلش، صادفنا بالشتاء لا مطر، يعني كلش تعبنا من هذا الصيف، حارة إلى درجة الحرارة وصلت 50، العراق صار في جفاف إلى درجة يعني مفول العراق بالحر.